اعلموا أن الكذب من كبائر الذنوب والآثام ومن أخلاق المنافقين. eleweni kwamba uongo ni katika madhambi makubwa na ni miongoni mwa sifa za wanafiki. وقد جاءت النصوص الكثيرة المستفيضة في التحذير منه والتنفير عنه. لازم يكون حديث nyingi kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam katika kuwataka watu wakae mbali na uongo na wajiepushe na sifa hiyo, kwa sababu ni katika wanafiki. Thabata fi sahihain wa sunan Abi Daud rahmatullahi alayhim min hadith Abdullah ibn Mas'ud رضي الله تعالى عنه يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وإن الرجل ليكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. إياكم والكذب نكتحذرشين نوونغو. أنا يسمى رسول عليه الصلاة والسلام